اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الطاهرين الطيبين الأشراف. هلا بيكم حبايبي بجولة جديدة بالأسواق، وهالمرة بأسواق قضاء بلد. هذا المجمع مال قصر الشام. هسه راح ندخل للمجمع، بسم الله الرحمن الرحيم، ونبلش جولتنا وياكم. أتمنى الجولة تنال إعجابكم. يلا حبايبي، بعد ما استأذنا من صاحب المحل انه نصور وقبل ووافق، هاي جولة بالمحل. طبعا الملابس كلها هاي اسعارها موضوعة عليها، فراح اخذكم جولة ان شاء الله وتشوفون الاسعار وياي. يلا نبلش الجولة. ب5 بناطير، هاي بليرات مثل وش قمصان. ايش قد سعرها؟ هاي القمصان الجرجيت ايش قد سعرها يابا؟ هاي القمصان الجرجيت ها يعني كل من وسعره. حلوات كلش حلوات، حتى الوانهن كلش حلوة. 17 18 قسم. هذا موديل هيك شكله. أول حبايبي احنا بمجمع قصر الشام، مو قصر الشام اسم المحل، قصر الشام مو اسمه. شوف هذا 41، هذا فستان مال محجبات، هذا هم 41 غير فصال. هذا 41 شكله مثل الصدرية ويا قميص، القميص ماله كلش حلو، ألوانه كلش حلوة. هذا 41 هماتين، يعني هذا 38، هذا المشجر هم 38، كلش حلو شكله ولونه. هذا باللفة كلش حلو، يعني يطلع الجسم أضعف. سعره 38. هذا القميص 12، هذا 8، قمصان الفوق كلها على 12. وركن مال الأحذية، الأحذية كلش حلوة كلش رخيصة هنا. بدها تفتح مسواك جديد. الجنطة السوداء ام الصندوق 18، وهاي البيضة 18، الوردية هم 18. أسعارهم كلش حلوة الجنط. هاي الجنطة الفوق السوداء والحمراء والوردية ايش قد سعرهم؟ اي 20. 3 قطع اقدر اشوفها؟ نزل لي اياها خليني اشوفها. نزل لي واحدة بنعرضها. تسلم. نجي وياها. هاي 20، الوانها تجنن، النيلي هذا اللون كلش حلو، شوندري يعني هيك فاتح. سعرها 20. 3 ارباع. نفس اللحم هو. ملابس مال أطفال، عندكم بضاعة بعدها جديدة مو فاتحيها. cosmetics كامل، عطور، مجموعة عطرية، إضاءات. صبغات، مكياجات، كل أنواع المكياج، البودرة الحرة لل Flormar، عنده بودرة Fit Me بأشكال البودرات، ال banana من Morphe، Huda Beauty. العطور، أصباغ الشعر، ما شاء الله، يعني مجمع متكامل. اكسسوارات. هاي بيش هاي السندانة ما شوكة المسيح؟ 2.5. هذا أجنبي هولندي مو؟ انت تدرين ليش هيك انت ما تصير عندك هيك؟ ليش؟ مي تريدينها تصير الا تصير. لا، ما احط لها مي يعني، بالعكس اعطشها، بس يمكن شو اسمه انا عندي الصغار اللي مشتلتهن يطلعن ورد، الكبار لا ما يطلعن. هذا الورد الابيض شنو؟ هذا تركي. بيش السندانه مالته؟ هذا على 3.5، وعندنا ذاك هم حجم اكبر على 8000. هذا الوردي بيش؟ ما هو؟ هو نفسه؟ هذا ابو الوردي. 8000. الوردي. هذا هو. هذا؟ اي هذا إيه. نفسه. نفسه هذا. نفسه. كله هاي زين 3 4. يجنن هذا. ابيض لا، شلون ما يكبر؟ لا يكبر، شلون الجوري؟ يكبر، هاي خمسة الوان تطلع، هو عود واحد خمسة. عندك ظليات؟ موجود. بعد ايش الورده ايش قد حمارها حلو يجنن. rose. اي هسه خله ما احرم المشاهدين خطيه من الورد. هذا ال rose يا الهي، هذا شلون سعر الشتله مالته؟ هذا اللي واحدة ب10 متسلق. المتسلق، اي كلش حلو بقى. هاي الورده شلون جميل. هو في تصوير ذا حضر العصر هذا على هذا. اي راح ادخل مشتل سيد احمد. سيد اسد. سيد اسد، سيد احمد على اسم جدي. خل اشوفهم الورد خطيه، شلون ورده تجنن. عبك مو ورد، عبك صناعي. شوفوا يعني تشوفون شلون دا اريح نفسيتكم اني. اشوفكم هسه النباتات الظلية، السنادين هناك الفخارية هذه مو ظلية، هو هيك الظلية. تشوفهم السنادين اشكالي ما شاء الله، لا مكبرين حيل المشتل، انا صار لي هوايه ما مره. شوفوا هذا البير حلو، سحر الترتيب لست البيت العراقية. هاي السنادين شلون اسعارهن؟ شوية من هنا الإضاءة مو شي ما خدمتني هسه. اي شوفوا السنادين، هذا السيت ببيش هذا؟ هذا 10. وهذا الفوقه؟ هذا 20، هذا 3 قطع على سيارة. خوش سيت هذا الأزرق جنن. هذا 4 قطع لو هذه الهيدرة هاي سعرها 5 مو؟ طويلة كلش يعني حلوة نامية. وهذا الفيتونيا، طبعا أنا أعشق شيء اسمه فيتونيا. أكو نبتة. يعني. اللي اسمها مو فيتونيا، بنت عمها تصير. هسه انا اقول لك شو اسمها. هاي العقربه، شوف الورده مالتها شقد حلوة كبيره. هيدرا. هاي الرفوف ايش قد سعرها؟ هاي الرفوف مالت الزرع، هاي الخشب. stand. اي، هاي ال stand. ثاني هذا 22. حلو حلو، ما يسوى حتى واحد يعني يسوي. هاي بنت القنصل هاي مو؟ لا. مو بنت القنصل، يا الله شو اسمه؟ هايدرا هايدرا. لا، دقيقة، شو اسمها؟ هايدرا. مو مو هاي. هايدرا. دقيقة، شو اسمها؟ دقيقة دقيقة، شو اسمها؟ هايدرا ذيك، بس هذه. اطلع لك اسمها، انا اتذكره بس هو غاب عن. تطلع مجاميع ورد. عندنا اثنين مثلا، الهولندية والتركيه. ها، اكو تركيه وهولنديه. شلون اسعارهن؟ فوجيرا فوجيرا. اي، بوجير، عافيه. هاي السنادين مال عصا موسى، السنادين، شوف السنادين شكبر السندان. واللي يريد يشرب مي بالقله، شغلات كلش حلوه. شو اسمه، هرمون تجدير عندك؟ تجدير ما عندنا، بس هذا عندنا مجموعة عناصر هذا ثلاث نوعيات، العدد الملمع. ايش عجب ما عندك الهرمون مال التجدير؟ هذاك بس ابو المشتل مو. مو غالي ترى. ادري بي مو غالي، موجود هو عندنا. بيعه حتى لو تعبيه بقواطي صغار. إيه، ما احنا نستخدم غير هذا المجرب. العصا موسى شلون اسعارها؟ على الحجم، هاي 8 3 وهاي 2 ونص. ها، 2.5 الصغيرة وهاي ب3 كبيرة. واللي ذني المفردات ذني على صغار. هاي اللي دوختني. عمامة القاضي. اي، شو اسمها؟ عمامة القاضي. حمامة القاضي. إيه. هاي الصبارة سعرها هذه؟ هذه على 3. والشوكة المسيح، الدمعة الطفل. دمعة على الفرق. انا مجدرة هواي، راح اجيب هنا بيهن يمك، بس ايش صار هاي ب3؟ ليش يعني هاي هذا هو العصارات شوي دائما. دائما غالية، اي. والسجاد على 1000؟ هذا 2.5، هذا الهولندي. ها، الهولندي. هذا العراقي على 1000. على 1000. 700. نطلع بذور، هذا ترى البذور مالته يعني. ها، هسه ندخل يم الظليات. هاي شنو هاي؟ اغلونيما، مو معقولة. هذا نفس الصنف مال انتريوم، بس اقول. يمكن شو اسمه دفنباخيا، بس شو حمراء. بس الوان. الواني. فيتونيا هناك، هذا الورد. بس حلو ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله، اي كلش حلو. ان شاء الله. السجا، ها، هذا الكلاثيا، عندك كلاثيا، عندك هاي دراسينا، كروتون، اليوغا. هذه شنو؟ هاي شنو؟ هذا السكلمة هاي كرهتها. اكو نبتة تشبه الفيتونيا، دقيقة، شو اسمها؟ مو فيتونيا، بيغونيا، البيغونيا، اي. باغونيا. بيغونيا. ايش عجب ما عندكم بيغونيا؟ يمكن هي هاي بيغونيا اتوقع. لا، هاي سعلة اصبع العروس او فتونيا. إيه. نفس اشكال، مو هي الاسماء. ها. كل شو الانتوريوم مكروهة مدى تطول عندنا. ها، هذا الورود، هاي اللي اريدها. ايش قد سعرها؟ قفص الصدري او قلب عبد الوهاب يسموها. اشكال. ايش قد سعرها؟ هاي في حدود 15 او 20. 5 ماخذيها جايبيها. مو هذه، هاي الهولندية تختلف عن العراقية. انباع هذا الورد. عشان هذا الورد. دقيقة، هاي هنا الصباريات. باع هاي الصبارية ايش قد حلوة. هاي طبعا مطعميها. هاي بيش؟ هذا على 6. 6، يعني كل من وسعرها غير لو كلهم على 6؟ هاي الهيدرة وكف البطة، وهاي هنا هاي شو اسمها، هاي النبتة متسلقة، هاي تصير تجنن أحمد. هذه شو اسمها بالله؟ شو اسمها هاي النبتة؟ انت الله تحضرك، اني غابت عني. هي بتشبه الهيدرة بس مو هيدرة، هم متسلقة. هم نفس الصنف ترى ما دام اعتقد. اي، ادري بيها. هذه نفس هم. بس هاي لا، هاي متسلقة تصير. لا لا، نفس دمعة الطفل. والله متسلقة وتطلع ورد، انا ادري بيها. عكس اللبلاب هذا، لا، هو نفس اللبلاب. نفس اللبلاب، إيه. نفس اللبلاب. هو بس دمعة الطفل. شو اسمها، واقفة الكاميرا. لا لا، ما طول الجو هذا. هاي كلنشوة، وهذيك عمامة القاضي. صار. هاي عرف الديك. هاي رجل الحية، جلد الحية. silver يسمونها. سانسيفيرا، سانسيفيرا. وهاي هناك شوفوها شلون جمال العصارية تجنن. اللي ما يحب الصباريات خليه ياخذ عصاريات، يعني هاي الصبارة كلش حلوة. عرف الديش. هاي هنا ورد الخباز، الخبيزة. حازيها المطعمه الوانها بس ما دزونا. هاي بيتون، شو اسمها، بيتونيا يمكن، لا بيتونيا يمكن او هيك شيء ما ادري. هي المهم متسلقة، هذه تطلع ورد، هم تطلع ورد. مبلى مبلى، بعدها ما كبرانة احمد، تطلع ورد، الها موسم تطلع فيه. خلي اخذكم اشوفكم بقية النباتات. شوفوا الكف البطة شلون مستخدميها متسلقة، شلون حلوة، شلون مسلقيها. بقى هاي النبتة شلون جمال. هاي النبتة الكبيرة ايش قد سعرها؟ هذه مخلب القط، هاي مو متسلقة، مخلب القط. هاي. اسمها هاي لا، هاي زامبيا سحلة زيتية. زامبيا؟ زامبيا زيتية. زامبيا زيتية. هاي كف البطة. وذن العطريات عطرهن يجنن، يجنن عطرهن ذني. شلون الليمون. وهذه 100 مرحبا، هلا اخوي، حياك الله. البنجامينة، مو هاي البنجامينة تختلف. شوفوا الانتوريوم، شوفوا النباتات شلون جمال. شوفوا الفيتونيا، بول الفيتونيا. شوفوا النباتات شلون جمال. بقى هاي اليوغا المخططة والانتوريوم. شوفوا النبتة مالته ايش كبرها. شوفوا النخيل مال الزينة شلون الحجم ماله كلش حلو كبار. هذا الكروتون، هاي السرخسيات، هاي رجل الحية، وايد راسينة. باع هاي الدراسينة شلون حلوة حمرة. هاي شنو هاي النبتة؟ هاي كروتون لو شنو؟ لا هذا هم تقريبا نفس العصاريات مع عصاريات. ها باع هاي شلون لونها احمر تجنن. المشكلة هي اسمها هواي كلش. دراسينة، هاي دراسينة مو يوغا. دراسينة خضراء هاي. هاي دراسينة خضراء صافية. زين هذا شنو اللي مطلع ورد؟ دوخني حيل يعني. هذا هو اللي قلت لك. هذا عبالك اوركيد. هذا اصور لكم الاوركيد واركز لكم عليها لانه يعني حلم حياتي يصير عندي اوركيد. شوفوا، شوفوها شلون جمال الخضار مالها، هذا اللي بالاوراق يبقى دائمي، بس الورد يروح ويرد يرجع، يعني ما تنزرع بالتراب. هاي بقى هاي النبتة شلون جمال، عبك ما تكذب. هاي المطاط، هذا الفيكس بنجامينة يجنن احمد، هذا الفيكس بنجامينة غير بعد الترتيب مال الساق مالته. حبايب قلبي شوفوا شلون مرتبيها الساق مالته. هاي شلون سعر الفيكس بنجامينة؟ هذا 55. نبات داخلي. 65. 65 و55. 75. يا يابا كل ما يعني تكبر النبتة. المطاطة هاي كبيرة بيش؟ ابو احمد هذه والله ما اعرف سعرها يعني كبيرة، بس يما ابو احمد ذاك. اسألهم يلا. اعتقد ابو احمد هاي المطاطة ليش المطاط؟ 35. هاي المطاطة الكبيرة، مو شجرة واحدة، مجموعة أشجار، يعني ثلاث شجيرات كبار. شوفوا كبرى، يعني باع العروق مالته شلون طالعة من السندان، تشوفوها باعوا الحجم مالها، يعني أطول من عندي. راح أوقف بسدها أني لهنا، ترى لهنا هذا طولي، شوفوا هي ايش قد أطول مني. باع الورقة مالتها. أكبر من كف الإيد. هاي هنا زهور، خلينا نشوف بقية المشتل. هذا طبعا هنا المتسلق مال الورد الروز ب10 الشتلة متسلق. إيه تم شوف يصير بيه ريحة أحسن من ذاك. النباتات الحلوة حرفيها اللي قدام بقى. هاي السايكس النخلة ايش كبرها. مع الليمون، الليمون سألتوني عن الليمون، هذا الليمون هنا. الليمون ايش قد سعر الشتلة مالته؟ الليمون الصيني ما ادري هذا صيني ياباني؟ هذا كله هذا شتل عادي عراقي. العاد ياهو القصار. هذاك ب 10000 قصدك مال الزينه. ما الزينة بس ينكال هو مو زينة. كال هو ها. موجود ب 10000. ب 10000 هسه اصور لكم. لا لا، هواية هواية فتحت، هواية هواية فتحت، احنا مو خلناها مسدسة. هاي ب 75 الفيكس بنجامين كبيرة. المطالبة بس هي الظاهر انها طبيعتها ما تموت. اي. احنا نجيب النهاية. لا مو قلت لك البتموس وتحط لها. هاي ب 35 وهاي ب 55، ذيك الكبيرة هاي ب 45 وهاي ب 55. في كاس بنجامينة هاي الشجرة دائمة الخضرة وبالزينة كلش حلوة. يعني أول مرة أفوت لهذا المشتل، يعني صار لي هواي ما فايتته، بس أنا دائما أجي أشتري من هنا، بس هسه ما شاء الله مطورين بيه. باعوا نخيل الزينة ايش كبرة، يعني تقريبا طول البشر إلا شوية. وهذا الأصفر. هاي شلون سعرها؟ الصغيرة. هذا المتدني 8000. شوف القداح ماله. اي هذا اي هذا نفس عندي ما عنده، بس ما مطلع ورد بعد. انا ورده ابيض اللي اخذته. لا هذا ما راني ورده. اي اشكال نباتات. اي ما شاء الله قام. مال الجدران من وين اخذها؟ هاي شلون سعرها هذه السندانه؟ 10 كيلو 160 داخليه. اي هذاك ورد الكاميليا، ورد الكاميليا بيش تعامل عليه. اختمها وياكم بالورد.